الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض. ما شاء الله. وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم. حياك الله. أو تخفوه يحاسبكم به الله. الله. فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. ما شاء الله. والله على كل شيء قدير. سبحان الله. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. الله أكبر. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. سبحان الله سبحان الله. لا زد فزد. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. سبحان الله. الله أكبر. الله أكبر. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ما شاء الله. ربنا لا تؤاخذنا
الله أكبر اللهم زد فزد बहुत खूब ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته إصرا ربنا बहुत खूब واعف عنا واغفر لنا وارحمنا الله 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 أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم زد فزد बहुत खूब بسم الله الرحمن الرحيم والضحى الله أكبر وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى الله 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 ما شاء الله बहुत खूब ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى الله اللهم زد فزد ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله